ظهرت الحماوة واللطلطة والقط محتاجة جهاز مكافحة، بالضبط مثل المكافحة اللي موجودة بوزارة الداخلية. احنا تخيلنا لو هذا الجهاز موجود ولزمه واحد فعلا يقط، شو راح يتعاملون وياه؟ اكرم اسمعني، هذا الولد اللي جبتوه اعتراف عاملتوه بانسانيه عالية لو لا؟ ما اقبل واحد يمد ايده على متهم عندي. احنا عندنا اساليبنا الخاصة بانتزاع الاعترافات. اي عافية، استريح بابا استريح. شو مسوين بي؟ لا حول ولا قوة. بابا قبل ما نبدا الاعترافات وهاي تمام الكاميرات هسه امام الناس، ابدا اسالك سؤال. اكو واحد وياك يعني مارس طريقه التعذيب شيء هذه؟ لا سيدي ابدا. يعني كنت انت من وحدك اعترفت؟ سيدي وحدي اعترفت، وانا يعني جاي احكي وانا كلش واثق من كلامك، ما حد مديده عليك؟ ابدا سيدي. لا هذا شنو هذا اللي بوجهك؟ سيدي هاي اكو مي قبل ما اطب زحلقت. زحلقت؟ نعم سيدي. شفت على وجهك كيف صار الموضوع؟ إيه؟ نعم سيدي. لا تدير بالك يا ابني، صدق كذب هذا الحكي. صارت بعد سيدي. يلا انت اسمك شنو؟ سيدي انا امير. بابا ما دا احكي شنو درجتك بالتنظيم، اسمك؟ سيدي العفو بس انا امير. اسمك امير؟ اي سيدي. قول انا اسمي امير. انا اسمي امير. شنو اول عملية سويتها؟ سيدي اول عملية انا كنت كلش صغير، فهوايه تاذى من بلاعيمي، فقالوا لي لازم يصير. شنو انا دكتور باطني يعني؟ اول عملية قط سويتها شنو؟ نعم سيدي okay. احكي لي اول عملية قط سويتها شنو؟ سيدي اول عملية قط ويا بنيه اسمها فرح سيدي. قطيتها بكارت ابو الخمسة. كارت ابو الخمسة تبيع وطنك؟ بكارت ابو الخمسة؟ كان استحيت تبيع مبادئك وضميرك. اكيد هسه انت متندم، مو متندم؟ سيدي والله متندم. لو يرجع بيك الزمن شو تسوي؟ سيدي والله لو يرجع بي الزمن اقطها بكارت ابو العشرة، يعني ابو الخمسة بسرعة يخلص. منو جابك لهذا الطريق؟ نزلك! احنا عندنا اسلوب انساني بالتعامل. نعم سيدي. لا تخليني اضوج من عندك. سيدي انا يعني كلش فرحان باسلوبكم الحلو وياي، يعني ما عينك اليسرى فتنة ولا شنو؟ اليمنى ولا اليسرى؟ سيدي مو هي الوقعة صارت عليها. عليها صارت الوقعة. نعم سيدي. منو جابك لهذا الطريق؟ منو علمك؟ سيدي شوف انا كلش ارتاحيت لك وراح اسولف لك. سولف. سيدي اني وانا صغير كلش يعني كلش مؤمن انه اني من اكبر راح اصير واحد مقتاطع اصلي. نعم. نعم منك. شكرا سيدي. نعم. كمل. اي سيدي. كمل. يعني بس اذا تسالني منو بمن متاثر فانا اقدر اسولف لك. بمن متاثر؟ سيدي انا متاثر بشخص اللي هو كان حلمي انتمي اليه، احمد عضلة. سيدي هذا شخص كلش مسكين خطيه، يعني كان كل هذا شغله اللي يسويه ويقط بالبنات ويقط بالعالم بس على مود بروتين يشتري جسمه، هاي اهم شيء عنده. شنو خلاك تمشي وراه؟ سيدي مكافح. شلون؟ سيدي يعني كل هذا اللي يسويه بس على مود يبني عضلة، سيدي يعني ما مسوي شيء خطا. انت معجب به؟ شنو كان يسوي هو؟ سيدي انا كلش متاثر به سيدي، وللعلم سيدي هو يعني قديم من ايام الارض كان يقط. يعني كلش قديم. ها سيدي وسابق عصره، يعني ما في يوم شفناه واقف بالركن. ماكو زلة عليه سيدي، يعني شلون شخص مثل هيك واحد ما تتاثر به، كنت يعني شلون سيدي افهمك، حلمي التقي به، حلمي اسولف وياه. نعم وسيدي كان بتليفون واحد قطع هي وبنت خالته، هيك عنده حرفه. شلون تدرجت وصرت مقتاط؟ احكي لي. فبالبدايه قال لي انت لازم تصير زاحف. بعدين لاحوق ووراها يعني اذا الله وفقك تصير مقتاطه. سيدي صرت لاحوق انت مو؟ سيدي ما صرت لاحوق يعني الحمد لله وشكر سيدي قبل صرت مقتاطه. نعم سيدي. من اول عملية صرت مقتاطه؟ من اول عملية سيدي. كم عملية؟ سيدي 13 وبال 14 تم القاء القبض علي. شنو تفاصيل العملية الاخيرة؟ احكي لي. سيدي العملية الاخيرة اتصلت بصديق مستجد اسمه عادل فراره. هذا همين انتم جبتوه للدرب؟ لا همين علمتوه يصير لاحوق؟ لا والله سيدي هو هذا يعني هي اجيال، تعرف اجيال، فهو تاثر بجيلنا، شو مرة طردته يرجع يقول انا يا اخي امنيتي اصير لاحوق. يعني هو متمني يصير لاحوق؟ سيدي كان حلمه، يعني شلون ما انا كنت متاثر باحمد. فحسيت انه اكو موهبة عنده فاني تبنيته سيدي. زين. أي. حسن هذا عادل فراره اسمه؟ اي عادل سيدي عادل. شنو هذا عادل فراره؟ شنو كان مهمته؟ سيد. دوره شنو؟ احكي لي بالعملية. سيدي هي العملية كانت يعني انا لازم يروح ينتقم بنيه، قل لي اسمها شنو؟ سيدي العملية كانت كلش سهله، بس يعني ما اعرف شلون. فلتت من ايدكم. والله سيدي. العدالة موجودة وعين العدالة ساهره على هاي الامور. صح سيدي. احكي لي البنية شو اسمها؟ سيدي. البنية شو اسمها اللي تخطوها؟ سيدي تحفظ على اسمها. اكرم. سيدي ليلى سما، محل 416، اكو اسواق بالركن، ثالث بيت على يدك اليسرى. عافيه. نعم. عافيه. اي كان المفروض شو تسوي يا ليلى؟ اي سيدي، اني ليلى قلت لها تخابر ليلى تقول لها امير ابوه بالمستشفى ويعني راح يموت خلص، لازم تجيب فلوس حتى اسوي العمليه، والحمد لله على اساس انه ابوي يقوم بالسلامه. وشنو اللي صار؟ شلون كشفت العملية؟ سيدي انكشفت العملية انه ابويا مدرس طلع من البيت بهذا اليوم وشافته وتم القاء القبض عليه. بعد احنا شنو دورنا اكرم بالموضوع؟ سيدي انتم مالكم اي علاقه، بالصدفة صارت. نعم سيدي. بس تبقى عين العدالة ساهره. صح سيدي. على مود تلزمكم. هسه انت شنو؟ ها؟ هسه انت يعني شنو موقفك؟ شنو عبالك راح تفلت بجريمتك؟ هسه زين لك انت قدام الناس حالتك هذه؟ لا والله سيدي. متندم؟ احكي قول للشباب متندم انت؟ سيدي اي والله سيدي متندم. شلون تسوي انت هسه يرجع بيك الزمن شو تسوي؟ سيدي والله يعني لو يرجع بي الزمن ما اخلي القضية يم ابوي، اخليها يم امي، لان مستحيل امي تطلع من البيت. بس فاتتني سيدي. بهذه الحلقة راح يغيب عنا أثير لأسباب خاصة، يعني خطية دا يمر بظروف صعبة شوية وما قدر يجي للبرنامج. نتمنى له أنه يعبر الظرف الصعب اللي موجود به. هو دزلنا فيديو دا يشرح تفاصيل هذا الظرف الصعب.